وانت راقد تعاني من الشخير ومتحشم منه وتعبت من النوم المتقطع بسبب الشخير، الحل قدامك. البخاخة هذه تبان بسيطة لكن تعطيك حل فعال، صدقني هتفيدك في نومك. البخاخة هذه مصنوعة من أعشاب طبية وتفتح مجرى التنفس وترطبه، آمنة فعالة ومن دون آثار جانبية ومناسبة لجميع الأعمار. وليش لا، أعطيها فرصة وجربها مرة وهتحس الفرق من أول ليلة. خلي النوم راحة مش مشكلة، تبي ترقد وتريح حلك قدامك. اطلبها توا قبل نفاذ الكمية وصدقني هتفيدك. خلي نومك راحة مش معركة.